شباب، اللي موجود قاعد يتفرج يتفاعل بالشات، يحط لنا حتى لو ايموجي، يجمع نقاط حتى لو بالايموجيات. يلا يلا، الحين فتنا بالعكس. يلا هسه عادي. شيء غلط عنه. okay، هسه هذا هذا اللي قلعة كنا قلعة. هذا اللي شال البندقية بوحده. لا، بندقية. شال القذيفه بوحده وحط على المدفع وضربها على السفينة. سيد أومباشي، سيد أومباشي. هذا في معركة شنقالة. السيد أومباشي. هو جندي مدفعي، بس ماتوا كل اصدقائه وبقى بس هو، شال القذيفه وحطها. بس وزنها خيالي. بس وزنها طن يمكن، ما ادري ايش قد. تعال ايش قد؟ 115 كيلو. 215 كيلو. وضربت البارجة. ضربت البارجة البريطانية وفجرتها. وانسحبوا وقالوا هاي قنبلة واحدة غرقتها. ومن هذيك اللحظة انسحبوا، بس ما يدرون هو نص الجيش ميت. هزموا الفرنسيين.